على الماتش. السلام عليكم. اولا الحمد لله على les 3 points، donc 3 points غادي تخلينا نكملوا في البطولة مزيان. on est deuxième، فرق ديال بزاف ديال النقط على le troisième. كنشكر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حنايا الحمد لله اليوم فرحنا parce que ربحنا 6-0. Merci beaucoup. كان عندنا واحد فرقه صراحة زوينه. الحمد لله. شكرا لله. كنشكر البنات على الماتش اللي داروا. Donc كما قلت، الحمد لله على les 3 points، وان شاء الله كنوعدوا الجماهير اللي كتابعنا ديما، كنوعدوهم بمسار جيد ان شاء الله في هذه البطوله، واللي جاي يحسن ان شاء الله. المقابلات الاخيره، شنو السر ديال العودة ديال المرتجي، التوهج ديالها مرة اخرى والتسجيل والعودة للتهديف في البطولة الوطنيه؟ والسلام عليكم اولا. ثانيا سر التهديف، كما قلت مسبقا، فهو ماشي خدمة ديالي بوحدي، فخدمه collective ديال الفرقة كاملة و les consignes ديال ال staff technique وال coach. الحمد لله كنتصروا بحصص عريضه. هذا راجع كما قال ال coach l'expérience اللي دوزنا في ال Champions League خلاتنا اننا نكونوا قويين soit mentalement ولا physiquement ولا tactiquement ولا techniquement. الحمد لله الماتش داز كيف ما كنا باغيين، confirmينا ال deuxième place ديالنا. الحمد لله، مازال كنافسوا ومازال غادي نقولوا الكلمة ديالنا ومازال الخير ان شاء الله القدام، وديما سبورتينغ. الحمد لله، كيف ما قلتي، l'expérience ديال ال Champions League راه عاونتنا باش نرجعوا هنايا في البطولة ديال المغرب ب une expérience، ب un niveau de jeu، ب une qualité de jeu اللي كتعاوننا في le quotidien. Donc كيف ما قلتي في la question، الحمد لله on a enchaîné que des victoires jusqu'ici depuis notre retour. Donc c'est bien. Maintenant، كيف ما كنقول للبنات، ce qui m'importe، c'est pas seulement la victoire، mais c'est aussi la qualité de jeu، ce qu'on va proposer. Hein, d'accord، on est sur quatre matchs en clean sheet، donc ça c'est important pour moi d'enchaîner des matchs avec zéro but encaissé. Aujourd'hui encore, face à une belle équipe bien classée، on arrive à marquer six buts. L'équipe progresse. هادشي، c'est important. من غير la victoire et puis le fait d'enchaîner les trois points، comme on dit، c'est surtout que la progression qui m'importe. و الحمد لله، pour l'instant، ça paye. Il nous reste un match en retard de Assa Zag la semaine prochaine pour clôturer la phase aller. Donc voilà، on espère bien clôturer tout ça et puis on continue d'avancer. Voilà. على الماتش. السلام عليكم. اولا الحمد لله على les 3 points، donc 3 points غادي تخلينا نكملوا في البطولة مزيان. on est deuxième، فرق ديال بزاف ديال النقط على le troisième. كنشكر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حنايا الحمد لله اليوم فرحنا parce que ربحنا 6-0. Merci beaucoup. كان عندنا واحد فرقه صراحة زوينه. الحمد لله. شكرا لله. كنشكر البنات على الماتش اللي داروا. Donc كما قلت، الحمد لله على les 3 points، وان شاء الله كنوعدوا الجماهير اللي كتابعنا ديما، كنوعدوهم بمسار جيد ان شاء الله في هذه البطوله، واللي جاي يحسن ان شاء الله. المقابلات الاخيره، شنو السر ديال العودة ديال المرتجي، التوهج ديالها مرة اخرى والتسجيل والعودة للتهديف في البطولة الوطنيه؟ والسلام عليكم اولا. ثانيا سر التهديف، كما قلت مسبقا، فهو ماشي خدمة ديالي بوحدي، فخدمه collective ديال الفرقة كاملة و les consignes ديال ال staff technique وال coach. الحمد لله كنتصروا بحصص عريضه. هذا راجع كما قال ال coach l'expérience اللي دوزنا في ال Champions League خلاتنا اننا نكونوا قويين soit mentalement ولا physiquement ولا tactiquement ولا techniquement. الحمد لله الماتش داز كيف ما كنا باغيين، confirmينا ال deuxième place ديالنا. الحمد لله، مازال كنافسوا ومازال غادي نقولوا الكلمة ديالنا ومازال الخير ان شاء الله القدام، وديما سبورتينغ.